بسبوسه بالشكلاط وبالليمون كتجي لذيذة ما تشبعوش منها. يلا اجي نوجدوها. عندي هنا اول حاجة غادي نبدا بها هي ال sirop. درت شوية ديال الليمون، جوج رونديلات ديال الليمون، كاس ديال السكر سنيده، كاس ونص ديال الماء، وغادي نردوه فوق البوطه حتى يغلى مزيان وديك السكر كيذوب نيشان مزيان في الماء. كناخذ هنا عندي بيضة، قبيصه ديال الملح ونص كاس ديال السكر سنيده، غنطربهم حتى يتضاعف الحجم ديالهم ويبيضوا كما كيبان لكم هنا في الصورة. هنا زدت معلقه ديال قشور ليمونه، ممكن ديروا الحامض كيبقى الاختيار لكم. عندي هنايا نص كاس ديال الزيت وغادي نطرب غير ب vitesse هابطة، يعني غير بواحد ولا بجوج، بحال كطربي بالطراب اليدوي، ماشي ما ديريش vitesse طالعه. صافي غادي نزيد هنا واحد ياغورت طبيعي، يعني ما فيه حتى شي مذاق، وكاس ديال الحليب. ممكن تعوضوا داك الياغورت بكاس اخر ديال الحليب، يعني ديروا جوج، ونص كاس ديال noix de coco، وغادي نطرب كما قلت لكم دائما ب vitesse هابطة. زدت هنا معلقه ونص ديال الكاكاو المر، وعندي كاس ديال السميده ديال الحرشه، و15 غرام ديال الخميره الكيماوية، يعني جوج ساشيات ديال ايديال هذوك ديال اللي كاين فيهم 7 الغرامات ولا جوج. صافي غادي نطرب، ومن بعد غادي نزيد نص كاس الاخر ديال السميده. علاش كندير الكاس الاول؟ كنحرك وكنشوف القوام. الا كانت السميده كتشرب بزاف ما غاتزيدوش داك نص كاس، ولا كانت السميده كتحسوا ان القوام جاري صافي كتزيدوا داك نص كاس. هنا خليتها ارتاحت شوية كما كيبان لكم. هنا درت ال moule، درت له ال papier cuisson وغادي ندخلو للفران. بالنسبة la ganache هنايا شديت الزبدة، يعني الزبدة بحرارة المطبخ كما كيبان لكم، وغادي نطربها حتى تبيض وغنحس بانها ولات lisse والحجم ديالها بحال كيتضاعف. voilà زدت عليها شوية ديال ال vanille والشوكولاط الاسود. درت 70 غرام ديال الزبدة و60 غرام ديال الشوكولاط الاسود. بعد ما خرجت الكيكه ديالي من بسبوسه من الفران، هي سخونة وال sirop راه بارد، وكنسقيها وكنخليها حتى كتبرد مزيان وكترتاح وكنقطعها. هنا غادي يبان لكم بانني كنحيد الجناب حيت انا بغيت نقطعها des tranches. ممكن تخليوها تقدموها هكا كبيرة، قطعوها بمربعات ولا كيبقى لكم الاختيار. ودرتها هكا كما كيبان لكم، انا بغيتها فردية des tranches، على داكشي قطعتها هكاك. وغادي نزوقها بديك la ganache هكا، كتجي لذيذة وكتجي بنينه وما تشبعوش منها. وفي الزواق زوقت بهذاك الليمون اللي كنت طيبت مع ال sirop وقطعته شي شوية رقيق بزاف باش غير un rappel زعما راه فيها الليمون وشكلاط. voilà البسبوسه ديالي، نتمنى تعجبكم ونتلاقاو في وصفات جديدة. ونقول لكم السلام عليكم، واللي ما مابونيش مرحبا به، وخلينا واحد ال commentaire واحد القليب ولا حاجة جات من عندكم كتجي سمنه عسل. voilà شوفوا كي كتجي معلكه والله العظيم، جربوها ردوا عليا الخبر.